ذا بايك رايدرز المفروض ان هو حتى من البوستر بتاعه انت تتفرج عليه من بطوله اوستن باتلر، جودي كومر، وتوم هاردي، مكتوبه عندي توم هاردي. وبصراحه ده كان من احد الاسباب اللي مخليني يعني مش عايز ادخل اتفرج قوي، لان اوستن باتلر ممثل جيد فعلا، ولكن انا لسه ليا عليه تعليق معين يعني. ولكن وانا بتفرج على الفيلم اكتشفت ان الفيلم يعتبر بطوله اساسيه لتوم هاردي، وده شيء صراحه امتعني الى اقصى درجه ممكنه. السلام عليكم، يا رب تكونوا دايما بصحه وخير. فيديو جديد من فخ فيلم عن فيلم ذا بايك رايدرز، المأخوذ عن كتاب بيتناول الفتره دي ويتناول القصه الحقيقيه، لان انت بتتفرج عليه هي دي المفروض احداث حقيقيه عن طريق كتاب ذا بايك رايدرز برضه للكاتب داني ليون، اللي بيتم تمثيل شخصيته في احداث الفيلم نفسها. وداني ليون المفروض ان هو ارتبط بنادي الدراجين، بايك رايدرز يعني دراجين او سائقي الدراجات الناريه اللي كانوا بيتجمعوا في تجمعات اقرب الى النوادي. مش هنقول العصابات لان لفظه العصابه دي ليها شرح بسيط هقوله في منتصف الفيديو. المهم ان داني كان ارتبط بيهم وكان بيخرج معاهم في بعض بدايات انشاء النادي، وكان بيقوم بتصويرهم، وبيقول دايما ان هو بيهدف الى كتابه كتاب ينزل فيه الصور اللي هو بيصورها لهم. ولكن بينقطع فتره وبعد كده بيرجع بعد انهيار النادي ده عشان ياخد الشهاده من كاسي زوجة احد اعضاء النادي ده عن كل الاحداث اللي حصلت. ومن هنا كان بيظهر الدور متميز جدا لشخصيه جودي كومر اللي بتقوم بتمثلها. فكانت هي طول احداث الفيلم تعتبر هي الراويه للاحداث، الناريتور اللي هي المفروض بتحكي لك ايه اللي حصل والدنيا مشيت ازاي، لدرجه ان احداث الفيلم في الاول بترتبط بخط اساسي اللي هي كيفيه تعرفها على احد افراد نادي الدراجين، وبعد كده ازاي انضمت ليهم او اصبحت على علاقه قويه بيهم، وازاي تطور النادي ده ان هو يتسع ويبقى ليه فروع في معظم انحاء الغرب الاوسط في امريكا. وبعد كده التحول العنيف جدا اللي حصل لهم في الاخر. المفروض ان احنا بنرصد احداث الفتره اللي تقريبا من سنه 1965 الى 1972 او 73، ودي الفتره اللي قام فيها جوني اللي بيقوم بدوره هنا توم هاردي بانشاء، او الفكره اللي برزت في دماغه ان احنا عايزين ننشئ نادي او تجمع خاص باصحاب الدراجات الناريه او الموتوسيكلات. وده اثناء فرجته على فيلم مارلون براندو ظهرت من خلال الفكره دي، وبدا ينشئها، وكان بيتمتع بشخصيه قويه جدا وشخصيه عنيفه. ومن هنا كنت بتشوف بقى انواع واجواء النادي ده وازاي ان هو بدا يتطور، ومن تجمع بسيط الى ان اصبحوا ليهم هويه بصريه، بيلبسوا تقريبا نفس الجاكيت، ليهم نوعيه معينه من الدراجات الناريه، وازاي اثاروا اعجاب الاجيال الجديده اللي كانت بتبص لهم بانبهار، وفي نفس الوقت اثاروا خوف المجتمعات المحافظه او الاحياء اللي هي الى حد ما راقيه، اللي كانوا بيتعاملوا معاهم على اساس ان هم وباء بيجتاح الاماكن. وما كانش ليهم نشاطات اجراميه، ولكن كان ليهم هيبه ونفوذ بيحاولوا يسيطروا ان هو ما فيش حد يتعرض ليهم. وفي نفس الوقت ما كانش ليهم نشاطات غير ان هم يعني بيشربوا كتير، بيعملوا حفلات، بيخرجوا دايما في نزهات خلويه. الحاجات دي كلها بيرصد الفيلم احداث وتطور المجموعه دي اللي كانت تعتبر من اشهر مجموعات البايك رايدرز اللي كانت موجوده يمكن في تاريخ امريكا كلها. ازاي ان بعد كده حتى من كتر الاعجاب بيهم بدا في اماكن معينه، في اماكن بعيده عايزين يفتحوا برانش او ياخدوا حاجه زي فرانشايز يعني لفاندلز كلاب او الفاندلز، اللي هو كان دايما جاكيت الجلدي الاسود اللي كان مكتوب على ظهره فاندلز. واصبحت علامه مميزه ليهم جدا. الاداءات اللي كانت موجوده قدامك اداءات على اعلى مستوى. الفيلم اولا من اخراج جيف نيكولز، ومن كتابته هو برضه شخصيا، وهو ليه اعمال سابقه مهمه جدا او حازت على اعجاب نقدي عالي جدا، زي فيلم مادزد 2012، فيلم ميد نايت سبيشال، فيلم تيك شيلتر اللي كان معاه مايكل شانون اللي معاه برضه في الفيلم الجديد وعامل دور مميز جدا. فهو بيقدر يعمل صياغه جيده جدا من سواء اعمال ليها اصول ادبيه او ليها اصول اخرى، وينقلها على الشاشه باسلوب انا مش عايز اقول اسلوب وثائقي. والفيلم هنا ما حدش يخدعك ان الفيلم ده يعتبر وثائقي، لان فيه عناصر دراميه كتيره جدا. وفكره ان هو بيستغل شخصيه كاسي كراويه للاحداث، سواء في اللقاءات المباشره بينها وبين الصحفي او حتى وهي بتحكي عن الاحداث اللي بتتفرج عليها دي، لم تؤثر اطلاقا على سير الاحداث او على تطورها او على الاحداث الدراميه او الصراعات اللي بتحصل موجوده فيها. انت بتتفرج على فيلم تقريبا كامل متكامل. وزي ما انا قلت في الاول، الفيلم يعني اعتقد ان هو بيتم تسويقه ان هو من بطوله اوستن باتلر اللي هو احد اعضاء نادي الفاندلز، صاحب شخصيه كتومه عنيفه جدا، ولكن ليها كاريزما عاليه جدا. ولكن الفيلم البطوله الحقيقيه من بطوله توم هاردي، وده شيء اسعدني بقى. زي ما انا قلت، اوستن باتلر ممثل جيد، ولكن حتى رغم ان الادوار اللي واخدها حتى الان ادوار متميزه جدا، سواء بقى دور الفيس اللي كان عامله او الدور اللي كان عامله في دون 2، واللي انا قلت ان المشهد الافتتاحي بتاعه ده مشهد من مشاهد السينما التاريخيه، وهو كان دور رائع جيد جدا. ولكن حتى الان بحس لسه في حاجه ما حطيتوش عندي انا، بالنسبه لي انا، اللي هو في مقام الممثلين اللي انا اخش مخصوص وادور على افلامهم عشان اتفرج عليها. الفيلم هنا انت بتحس ان طول الوقت انت بتتفرج على نسخه جديده من
جيمس دين كان احد الممثلين شديد الوسامه، ليهم كاريزما عاليه جدا على الشاشه، ولكن هنا انا حسيت ان انا بتفرج على نسخه صامته من جيمس دين، محاوله تقديمها حتى في الشكل ده، بس ما لهاش ابعاد دراميه كتيره، على عكس شخصيه جودي كومر اللي كانت عامله دور كاسي هنا. ده كان دور جيد جدا. شفت له فيلم قريب من فتره كده، مش هقول اسمه يعني، كان فيلم يعني بصراحه يعني كانت تجربه مش ظريفه خالص ليا يعني، كنت يعني متضرر جدا وانا بتفرج على الفيلم ده والله. لكن الفيلم هنا بالشخصيه اللي عاملاها بالتون بالاسلوب بلهجه شخصيه السيدات بتوع منطقه وسط امريكا، رائع رائعه رائعه رائعه. حتى التحولات اللي موجوده بتاعتها، الغضب، الرغبه في الحفاظ على استقرار الاسره، الرغبه في الحفاظ على الراجل اللي بتحبه، الخوف من عمليات التحولات اللي بتحصل لفريق نادي الدراجات او نادي الدراجين ده، وازاي ان هي كانت خايفه وحاسه ان في حاجه مش مظبوطه هم ماشيين فيها، او اتجاه مش مظبوط هم دايما ماشيين فيه. التحولات دي كلها معموله على الشاشه بطريقه جيده جدا، وبطريقه تحس ان هي منطقيه وفيها تمثيل رائع. لكن الهديه اللي انا خدتها وانا بتفرج على الفيلم ده، واللي انا كنت داخل ويعني خايف انه يكون دور ثانوي، ولكن كان دور فعلا رئيسي متميز، هو توم هاردي. توم هاردي قنبله تمثيليه، والفوائد اللي هو خدها من تمثيل شخصيه فينوم اعتقد انها فوائد ماديه وفوائد انتشار، وان انت بتنضم لعالم السوبر هيروز اللي فيه نجاحات كتيره. ولكن تمثيليا الراجل ده عنده قدرات تمثيليه رهيبه رهيبه، تحطه في مصاف يعني انت عايز تحطه مع مش عارف اقول لك يعني روبرت دينيرو والباتشينو، عنده قدرات ان هو يخش في نطاقات التمثيل العظيمه دي. رائع، شارب الشخصيه بطريقه مش طبيعيه، خارج بقى وبيمتع نفسه. نقطه مهمه جدا وانت بتتفرج على الفيلم، تحس ان الشخصيات اللي قدامك دي بتمثل بصوره جيده، ولكن هو ما بيمثلش. يعني يمكن هو ومايكل شانون اللي هو الممثلين التقال قوي اللي في الفيلم ده ما بيمثلوش. هو ما تحسش ان هو حافظ الحوار وبيسمع او بياخد، هو تحس ان هو طبيعي جدا، انفعالات طبيعيه جدا، اللهجه اللي بيتكلم بيها، التون الصوت اللي هو اللي عامله مخصوص عشان يظهر بيه الشخصيه دي، طبيعي جدا. ممثل طاقه تمثيليه غير عاديه، وممتع جدا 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 في اظهار فكره القياده والرغبه في التاسيس في نادي قوي، والشروط اللي حاططها، وحتى الهنات او النقاط الضعف الشخصيه اللي موجوده عنده، ورغبته دايما ان هو يكون هو الليدر، سواء جسديا بقوته الجسديه، او رغبته ان هو يكون مصدر الاوامر الرئيسيه اللي بتطلع للافراد. ودي بتظهر في كذا مشهد، رغبته في السيطره على اتجاهات نادي الدراجين ده. وبعد كده ملاحظته بقى الاخيره دي كانت من احسن واجمل كتابات ولقطات تمثيل الفيلم، فكره انه في الثلث الاخير من الفيلم بتبتدي تظهر التحولات مع اتساع النادي والاعداد الكبيره اللي بتدخل، والناس اللي هي بتيجي بقى، وازاي بيظهر لك التاثير اللي موجود للظروف الاجتماعيه اللي حصلت بعد حرب فيتنام، والناس اللي راجعه بمشاكلها الشخصيه والنفسيه وادمان المخدرات. عصابه البايك رايدرز دي او نادي البايك رايدرز، هم ما تحولوش العصابه اللي في الاخر زي ما انا هقول كمان شويه. ده كان فكرته كلها هو شرب البيره، ده النشاط الاساسي بتاعهم، والرحلات الخلويه. ولكن بعد كده بدا دخول اعضاء بيدمنوا المخدرات وبيشجعوا الموضوع ده، واخيرا لما بيحصل اطاحه برأس الأحداث اللي موجودة هنا، وتحول النادي ده في اتجاه إجرامي بحت لعمليات بقى تجارة المخدرات والانتشار، استغلال الانتشار الواسع ليهم في منطقة الغرب الأوسط بتاع أمريكا، وأصبحت تحديدا ممكن تقول عليهم عصابات، وليهم سطوة قوية جدا جدا يمكن في فترة أواخر السبعينات وأوائل الثمانينات. الكلام ده بيكشف لك كيفية التحولات اللي حصلت في المجتمع الأمريكي من كذا ظرف بقى، سواء بعد حرب فيتنام، أو الأشخاص اللي أصحاب المستوى التعليمي المنخفض اللي كانوا بيضطروا يلجأوا إلى فكرة العصابات البراقه دي، او النوادي الاجتماعيه اللي كانت موجوده دي. الحاجات دي مكتوبه وظاهره قدامك باسلوب ذكي جدا واسلوب قوي، وحتى فكره المشاهد الاخيره اللي كانت موجوده في الفيلم بتكشف لك ازاي التحول العنيف ده كان، على قد ما بيظهر قدامك على الشاشه ان هو تحول عنيف، ولكن كان تحول طبيعي نظرا للتغيرات الشديده اللي بيمر بيها المجتمع الامريكي. الفيلم من الافلام اللي مش هقول عليها افلام اكشن او افلام جريمه او افلام غموض او افلام اثاره او اي حاجه، ولكن الفيلم مأخوذ عن قصة تطور نادي بايك رايدرز فاندلز اللي كان موجود في أمريكا، ولكن معمول بأسلوب أنا بالنسبة لي لم أشعر بأي ملل. استمتعت جدا جدا بالتمثيل الموجود، استمتعت إن توم هاردي بيظهر قدامي في دور تمثيلي رائع، ما فيهوش لا خدعه بقى ولا سي جي اي، وانا ما بعترضش على الحاجات دي خالص. ولكن لما بتشوف ممثل عنده طاقه تمثيل بيور متميزه قدامك على الشاشه، وبيظهر وبتطلع قدامك على الشاشه، ده شيء بيبسطك لو انت بتحب فن السينما وبتحب الممثلين دول. فيلم بايك رايدرز انا بعتبر ان هو من الافلام الجيده اللي انا شفتها الفتره الاخيره، ويعني اتمنى لكم مشاهده ممتعه، ما اطولش عليكم اكتر من كده. سلام.